اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنه ليس لي علم من أين رزقي، وإنما أنا أطلبه بخطرات تخطر على قلبي، فأجول في طلب البلدان، فأنا فيما أنا طالب كالحيران، لا أدري أفي سهل هو أم في جبال، أم في أرض أم في سماء، أم في بر أم في بحر، وعلى يدي من ومن قبل من. وقد علمت أن علمه عندك وأسبابه بيدك، وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك. اللهم فصل على محمد وآل محمد يا رب، واجعل رزقك لي واسعا، ومطلبه سهلا، ومأخذه قريبا، ولا تعنني بطلب ما لم تقدر في رزقا، فإنك غني عن عذابي، وأنا فقير إلى رحمتك. فصل على محمد وآله، وجد على عبدك بفضلك، إنك ذو فضل عظيم.